السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم طريقتي ديال البغرير، كيجي ناجح. بسم الله، نبداو على بركة الله. عندي هنايا خلاط الكهربائي. بسم الله، غنعبر بهاد الزلافه هادي، نتوما عبروا بالكيسان ولا بالزلافه ولا باش ما بغيتو. هنا بغيت كمية شوية كبيرة. غندير 3 الزلايف ديال الماء سخون، ما يكونش سخون بزاف. المهم دابا الجو بارد، يكون هكا اكثر من دافي. عندي هنايا غنديرو بالفينو. عندي هنايا زلافه ديال الفينو عامرة. هنايا درت الزلافه الاولى وغادي ندير الزلافه الثانية، وغادي نطحن وغادي نشوف. يعني كيف ما قلت لكم عبرت بالزلايف، درت 3 الزلايف ديال الماء وجوج زلايف ديال الفينو. وهنا كيف ما كتشوفوا هو الفينو راه شرب ليه كيشرب. غادي نزيد زلافه اخرى ديال الماء. زلافه ما عامراش ديال الماء صافي. وغادي نحرك الخليط ديالي. غادي ندير 2 خمارات ديال الحلوة. هنا انا ضاعفت المقادير. غادي ندير معلقه صغيرة ديال القهوة ديال الصينية، هذه صغيرة بزاف. معلقه ديال الملحة نديرها في الجنيب. بغيتو ديروا سنيده ديروها، انا ما غاديش ندير سنيده. صافي هنايا من بعد ما طحنت الخليط ديالي ها هو صافي. دابا راه واجد على هذا القوام هذا كيف ما كتشوفوا. 3 الزلايف ونص ديال الماء، 2 زلايف ديال الطحين. هنايا انا درت الفينو لان الدقيق هذا كيشرب. صافي هنايا غادي نخلي الخليط ديالي يرتاح حتى يخمر واحد شوية، نخليه 10 دقائق ونتلاقى معكم. هنايا بالنسبة للبغرير ديالنا وراني غطيته بهاد النصيص، ضروري هكا في البرد. دابا راه الجو بارد، غطيته هو خمر، هو دار الفقاعات. ضروري هكا تدفيوه وهو سخون. صافي دابا غادي ندوزو نطيبوه ان شاء الله. هنايا فوقاش ما نبغي نهز كنحرك داك الخليط. الخليط كيف ما كتشوفوه هو كيجي على هذا الشكل هذا. هنا غادي نشارك معكم غير هذه. غادي طيب نحيدها ندير وحده اخرى صافي وحتى نتلاقى معكم. هكا بالفينو كيجي بالسميد الناعم، كيجي شوية حرش، ماشي بحال ال force، كيجي معجن. هو كيصدق زوين ولكن في الماكلة كيجي معجن. كيجي بحال هذاك اللي كيتباع في الزنقة، حيت هذاك كيديروه غير بال force. هنايا كتبان لي واحد شوية د العجينة باقا هنا حتى ما تبقاش، باش عاد انا نعرف البغرير ديالي راه طاب. هيا راه كتجي محمرة. بالنسبة للمقله عادية ما كندير لها لا ما لا حتى شي حاجة. كاين اللي هكا كيديرها في الماء في الروبيني كيبردها. هذيك الا ولفتو تبردوها هكا في الاول خصكم ديما تبقاو تبردوها، من الاحسن هكا عادية احسن. وهنايا درت بريري ديال اتاي، هو جوج برارد ماشي واحد، هذا صغيور وهذا. وهذه هي البغريره ديالنا التالية. وهنايا درت بريري ديال اتاي، هو جوج برارد ماشي واحد، هذا صغيور وهذا. وهذه هي البغريره ديالنا التالية. وهنايا من بعد ما ساليت البغرير، ودابا غادي ندهنو بالزيت، زويته بلديه جديدة. نتوما اللي ما بغاش يدهنو بالزيت يديروا له، كاين اللي كيدهنو بالعسل. لكم واحد الطريقة بقاو تدهنوا بها. دابا هذه غادي ندير لها هكا، غادي نجيب الاخرى هكا، كيتشرب الزيت مزيان. انا دابا هذه درت لها الزيت، غادي نجيب وحده غادي نقلبها عليها. جربوا هاد الطريقة غادي تعجبكم. صافي هنايا كتدهنوهم بجوج بيهم. صافي هنايا انا غادي ندهن غير هاد الكمية هادي باش داكشي اللي غيبقى لي نخليه غدا ان شاء الله للفطور. هادشي راه كافيني، هاد الكمية هادي راه كافيه ان شاء الله للكوتي. غادي يشد الخير. صافي دابا غادي نحط غير هذا هو. هنايا غادي نجيب فقيقصات. راني شاركتهم معكم، راني حطيتهم في القناة. نجيب الصينية ديالي. هنايا درت اتاي بالشيبه، دابا هذا وقتها. صافي كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله.